السلام عليكم، تحياتي للجميع. كلشي كيعرف هذا المشجع هذا اللي الفوق، هذا المشجع ديال الكونغو الديمقراطية. السيد كيجي للماتش، ماتش كامل وكيدير الحركة ديالو، بعدا كلشي كيعرفو، ولكن خصنا نعرفو اللي ما كيعرفش ان هذا السيد كيدير واحد الرمز ديال البلاد ديالو اللي هو لومومبا، رمز التحرير والديمقراطية اللي اغتالوا الاستعمار او اغتالوا القوى الاخرى. ما كيجبد حد، ما كيتعدى حد، ما تيقول كلمة على شي واحد، ما والو. كيجي كيبين، تيدير واحد الرسالة ديال واحد الرمز ديال البلاد ديالو. اذا هذا السيد ما كيجبد لا من البعيد لا من القريب، كيشجع فرقته او كيعطي واحد الرمز ديال بلادو، ما كيسوقش حتى كاع، ما تيقول لا خايب لا مزيان. الماتش كامل مسكين هو داير هكا. ولكن شنو وقع البارح؟ شوف. شنو وقع؟ هو هذا المسكين ديال هذا المشجع، هو ان واحد اللاعب من واحد الدولة ابناء جزائر، باش نكونوا واضحين، جا وسبو او استفزو او دار ديك الحركة. والاشكاليه ماشي غير هو، حتى الجماهير كذلك، حتى الصفحات ديالهم، حتى الاعلام ديالهم. دابا بيني وبينكم بحال هادو غتحترموهم؟ هادو السيد ما دار لهم والو، الدولة ما دارت لهم والو، شو جا كيضرب لهم في الرمز ديالهم. دابا هادو ما تجبدش لامهم الجماجم ديال امهم، ويجي عندك شي منبطح ولا شي مدلول يقول لك لا خلي الموتى ولا خلي الرموز ديالهم حشومه. راه قال الحسن الثاني رحمه الله: ليعلم الله من مع حشرنا في الزوال. المهم باش ما نطولش الاخوان، كلشي عارف، بغينا رسالة وحده، الجمهور كامل المغربية والافريقيه كامل، التكريم ديال هاد السيد وتكريم الرسالة اللي كيدير. لهذا تنطالبوا كاملين، خصنا نكونوا كاملين التكريم ديالو وتكريم الرسالة ديالو كاملين، نعمروا جميع المواقع التواصل باش توصل للمسؤولين، اللجنة المنظمة، وتوصل للكاف. لان بصراحة هاد السيد عطى رونق لهاد التنظيم، عطى واحد الاشعاع للكرة، للتنظيم كاس افريقيا. لهذا خصنا نكونوا معاه ونبينوا بانه السيد فعلا يستاهل. وكذلك حنا كمغاربه للرسالة والحب المتبادل ما بيننا وبين هاد الدولة، لا شعبا ولا نظاما. تحياتي لكم.